السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم كلكم. معاكم باشمهندس ياسر من قناة ستيبس أكاديمي. زي ما وعدتكم إن احنا هنشتغل على الصورة دي أكتر من مرة، وإن احنا هنثبت حاجة واحدة من شغلنا وهنبتدي نعمل عليها كذا تطبيق. طيب احنا هنتكلم النهاردة عن حاجة مهمة جدا. ايه هي؟ هنتكلم عن السوفت سكيل. يعني أساس الريتاتش بتاعنا. يعني أي حد هيشتغل في الريتاتش محتاج الإيديت، محتاج يعمل أي حاجة، هيبقى محتاج الخطوات دي يتعلمها ويحفظها كويس. وفي كذا طريقة، يعني كل حد بيشتغل بطريقة معينة، بس أنا هقول لكم على الطريقة اللي أنا بشتغل بيها ومريحاني في الشغل بتاعي وسهلة جدا. ولو في طرق تانية هبتدي أقولها لكم بعد كده، بس هقول لكم الأساسية اللي بتستخدموها في كل حاجة. يلا تعالوا بينا نبدأ على طول. الأول وأنا بتكلم كده هبتدي برضو أرجع لكم على الأساسيات اللي احنا بنتحرك بيها. تعالوا احنا هنعمل زوم، نعمل كنترول بلس عشان نخش بس نعمل زوم على الوش. حاجة مهمة جدا بنعملها، يعني مش شرط في الصورة دي لأن في الصورة دي مش هيبقى فيها عيوب كتير، وانت بتصور حد لو عنده مشاكل وانت مش شايفها، لأن احنا زي ما احنا عارفين المشاكل بتاعة الوش بتظهر بسبب الإضاءة. لما بتنزل على الوش لو في تجاويف أو في أي كسرات في الوش أو نقر في الوش أو حباية أو حاجة، اللي بيبينها الإضاءة. العالي والواطي في الوش اللي بيبينه الإضاءة أو الشادوهات اللي بتترمي على الوش. فاحنا عشان لو النور كويس أو حد منور كويس مش هنشوف العيوب دي، وخصوصا لو من بعيد ما بنشوفش العيوب دي كويس. طيب أنا لازم الأول أعمل زي جايد لنفسي كده، أشوف الصورة أصلا فيها مشاكل ولا لأ. إزاي هشوف ده؟ أو إزاي لو الإضاءة مش مخلياني أشوف الحاجة فيها مشاكل ولا لأ بشوفها إزاي؟ طيب هنا يعني انا ممكن لو عشان بشتغل على الموضوع ده كتير فممكن ابقى شايف 3 4 عيوب انا محتاج اعمل قبل ما ابدا ان انا انعم الوش بتاعي. لازم انضفه. انا مش بتكلم دلوقتي ان انا هنضف الوش ازاي او هعمل له هيلينج ازاي، انا هشتغل في السوفت على طول. هعمل ايه؟ هاجي هنا وهعمل طبقه او لاير بلاك اند وايت منفصل، مش هعمل بلاك اند وايت على الصوره نفسها. وده احنا قلناه قبل كده او نبقى هنقوله في محاضرة تانية، الفرق ما بين البلاك اند وايت من هنا ومن مكان تاني، ازاي يتعمل على الصورة او ينزل في لاير لوحده بماسك. هنعمل ايه؟ اول حاجة هنيجي على الاحمر كده وهنسحبه نغمقه عشان يبتدي يظهر لي الكونتراست اللي في الوش ويبين لي الشادوهات كويس. وهاجي على الاصفر افتحه سوا. انا كده بدأت اشوف الايه المشكلة عندي فين. طيب انا هيبقى عندي الحاجات الاساسيه اللي انا محتاج اشيلها من الوش. طبعا في الصوره دي الموضوع مش هيبقى باين قوي، هيبقى باين في صور تانية هوريها لكم. اهو انا عندي هنا الحته دي محتاج اشيل منها حاجه، وعندي واحده هنا طبعا دي حسنه مش هاجي جنبها، وعندي حاجه هنا في المناخير. دول ما كنتش شايفهم لو الصوره بتاعتي مش معمول عليها بلاك اند وايت. طيب تعالوا نشوف. بعمل بقى لاير عادي لوحده تحتيها، وهبتدي اجيب الهيلينج بتاعتي. طبعا انا مش بشرح ننضف الوش ازاي، ده انا هعمل دول بس كده ايه كاساسي. وانا محتاج اشيل دي ومحتاج اشيل دي، والنقطة اللي في المناخير اللي هنا دي. خلاص انا مش محتاج اللاير دي، بس دي كانت زي لاير ارشادية بتعرفني بس الايه المناطق، بتعرفني مناطق الظل اللي موجودة فين او المشاكل او العيوب اللي في الوش موجودة فين. هشيلها، هقف عليها واعمل ديليت. خلاص انا مش محتاجها في حاجة، خلاص الحتة اللي كانت بايظة عندي انا شلتها. دلوقتي هعمل ايه؟ هعمل منهم، انا هعتبر ان دول خلاص عشان يبقى عندي واحدة نظيفة. هعمل كنترول الت بي عشان اعمل ايه لاير جديده من الاتنين اللي تحت دول. خلاص انا كاني مش محتاجهم، انا هشتغل على دي كأن دي اللاير الاساسيه بتاعتي. خلاص دي اللاير النضيفه. اول خطوه بحب اعملها الطريقه بتاعتي دي، هعمل من اللاير بتاعتي الاصليه دي هعمل منها طبقتين. كنا بنعمل دبليكيت لللاير ازاي؟ بنعمل دوبليكيت كنترول جي، عملت 2، ادي ال1 وادي ال2، الكوبي 1 وادي الكوبي 2. هاجي على اللاير اللي تحت وهعمل عليها من فلتر بلور جوشن بلور، وابتدي. طبعا هي مش هيبقى باينه هنا كده، انت المفروض بتشتغل خلاص عادي هتبقى عارف، لا بس انا اجيب لكم الوش عشان تبقوا عارفين بعد كده في صور مختلفه هتعملوا ايه. ابتدي انا اعمل وش او اعمل له بلور. الحاجات دي بتظبط على عينك. انا بعمل بلور لغايه ايه؟ لغايه ما يبتدي يخفي الخطوط اللي هي مش عاجباني في الوش. يعني انا ايه الخطوط اللي مضايقاني؟ انا عندي الخط مثلا هيبقى ده، الخط ده،
التفاصيل دي. التفاصيل دي ما دام اختفت خلاص انا مش محتاج اخفي الوش كله واخليه يعمل كده، يعني انا بخفي لغايه ما الخطوط اللي انا محتاجها تختفي تبتدي تختفي معايا. خلاص هو اعتبر ان انا في الصوره دي الرقم ده مناسب معايا، ادوس اوكي. طبعا هي مش باينه عشان في لاير فوقيها اهو. طيب اللاير اللي فوقيها هعمل فيها ايه؟ اخش من فلتر اذر واختار هاي باس، نفس القصه ده برضه هي داخله زوم، نجيبها كده. انا هنا هحدد الرقم على اساس ايه؟ يعني برضه هنا عندي الرقم ده بيبقى على عيني، كل ما باجي كده بزود الجري ده بيختفي، وكل ما اجي كده التفاصيل بتبتدي تروح معايا للجري اكتر. يعني كده خلاص الجري راح خالص او بقت الصورة كلها جري. انا عايز اعمل ايه؟ انا محتاج بس الخطوط الاساسية بتاعتي هي اللي تبقى باينة معايا اهي، الحتة دي، البق، العين، الحواجب، ده اللي انا محتاج يبقى باين معايا. فالقيمة دي برضه بتتظبط على عين ملهاش قيمة ثابتة. هعمل اوكي. خلاص بقى عندي هما اللايرين دول اللي انا هشتغل بيهم، وعندي دي اللاير الاساسية بتاعتي. هاخد الاتنين دول واحطهم في جروب. بحط الحاجة في الجروب ازاي؟ كنترول جي. بقى عندي خلاص اتنين اهم في الجروب، لما بلاقيهم داخلين ناحية جوه كده يبقى هما داخلين في الجروب، واللي طالعة بره دي يبقى كده مش معاهم في الجروب. هاجي على اللاير اللي فوق دي واقلب المود بتاعها فيفيد لايت، وباجي بخليها حوالي 50% الاوباسيتي بتاعها. بقى عندي جروب مكون من لاير معمول له بلور، طبعا بالنسبة بشوفها على عيني خلاص بختارها بعيني، واللاير اللي فوق معمول له فلتر هاي باس، برضو الرقم قلنا بنختاره ازاي، ومعمول له المود بتاعه مقلوب فيفيد لايت. هاجي خلاص اقفل الجروب ده كده وهعمل له ماسك، وبعد كده هقلب الماسك ده على اساس ان انا كاني ما غيرتش اي حاجه في الصوره. هعمل ايه؟ بيتقلب ازاي؟ بكنترول اي. كنترول اي اللي بتقلب الماسك. الماسك ده بتاعنا بيشتغل ايه؟ قلنا الماسك ده اللي هو بستخدمه بدل ما اقص، ده استخدمه عشان اخفي حاجه واظهر حاجه، وبيستخدم باللون الابيض والاسود بس. يعني ده بيتفعل او بيشتغل باللون الابيض والاسود بس. الاسود ده يعني انا خافي كل حاجه في اللاير ده، ولو ابيض يبقى ظاهر كل حاجه. فيبقى خلاص يبقى انا عرفت لما احب اخفي حاجه بخفيها بالاسود، لما احب اظهر حاجه بظهرها بالابيض. فانا دلوقتي معنى كده ان انا كل حاجه في الجروب انا خفيها كاني مش موجود حاجه. يبقى انا شايف دلوقتي ايه؟ انا شايف اللاير اللي هو اللي تحت، اللاير الاساسي اللي هو لاير رقم 1. هاجي بعد كده هاخد البراش بتاعتي وباللون الابيض عشان ابتدي اظهر اللي انا عملته تحت، وابتدي امشي على الوش بس، ما اجيش على خطوط اساسيه، ولا اجي على الشعر، ولا اجي على الحواجب. اهو زي ما احنا شايفين الفرق بتاعنا. ودي اسهل طريقه وافضل طريقه، دي بالنسبه لي كانت افضل حاجه، وطبعا تختلف من صوره لصوره في الارقام بتاعتها. تعالوا كده احنا كأننا عملنا حاجة بسيطة، تعالوا نشوف الفرق بتاعنا ما بين كده وما بين كده. تقدر تخش بعد كده برضه تتحكم في الحاجات بتاعتك وفي الأرقام بتاعتك وفي كل حاجة بسهولة. تقدر تختار الدرجة بتاعتك، تقدر تقلل الأوباستي، تقدر تتحكم في كل حاجة لوحدها. تعال نعيدها تاني بس على صورة أصعب من كده شوية. تعال نختار صورة فيها مشاكل أكتر من كده. عندي مجموعة صور كده عشان لما بنيجي نحتاجها وبنيجي نشتغل في الكورس أو حاجة نستخدمها. تعالوا نشوف صورة زي كده مثلا، دي أصعب صورة ممكن تقابلك. طبعا انت بتتكلم هنا في وش فيه مشاكل كتير قوي. تعال نجرب الطريقة بسرعة كده ونشوف هتعمل معانا ايه. طبعا انت ممكن تشتغل عليها طبعا بريتاتش شوية، او يعني تنظف شوية، او تعمل بينت زي ما بنسميه، ان احنا بننظف الوش شوية. تعمل لها بقى بالسبوت هينينج بأي حاجة هتشيل منها شوية. طب تعال احنا نجرب اصلا الطريقة بتاعتنا ونشوف هتعمل معانا ايه على طول. هنزود اللاير ده، هنعمل اللاير ده نعمل له دبليكيت اهو كنترول جي. هاخد اللاير الاولاني خلاص، احنا هنعتبر ان ده الاصلي بتاعنا. تعالى نقفله عشان ما نتلخبطش فيه. هنقلب ده سمارت اوبجكت. ليه؟ تعالى افهمك ليه. احنا قلنا الخطوات بتاعتنا ايه؟ من فلتر هنروح على بلور، جوشن بلور، وهنختار الدرجة اللي احنا محتاجينها، ولتكن احنا بنعمل لغاية ما الايه الحاجات دي تختفي معانا، الخطوط بتاعتنا تختفي معانا. هنعتبر هندوس الطريقة دي كويسة، هندوس اوكي. ايه اللي حصل معايا؟ ان الفلتر جالي تحت هنا، بقيت انا مش محتاج ان انا كل شوية اخش اظبط في الفلتر بتاعي، لا انا ممكن اتحكم في الفلتر بتاعي من هنا.
ممكن ادوس عليه هنا هيظهر لي الفلتر تاني، فاقدر العب في المستوى بتاعه. لما كنت عاملها على اللاير بس ما كانش عندي الاوبشن ان انا اتحكم فيه واغير ايه الدرجه بتاعته. ما اختلفناش كتير. لو انت واثق من الحاجه بتاعتك ومش هترجع تغير فيها مش هتعملها كده. لو عايز تغير فيها فدي الطريقه اللي انت بتعملها بيها، بتقلب اللاير بتاعك سمارت ايه اوبجكت. هنيجي على ده خلاص، فلتر اذر هاي باس، وهتتحكم في الدرجه بتاعتك. خلاص احنا قلنا ايه عايزين بس التفاصيل بتاعتنا تبقى باينه. خلاص هنعمل من هنا اللود بتاعه vivid light، وهقلله اخليه 50%، وبعد كده هاخد الاتنين دول واعمل لهم جروب مع بعض، وبعد كده هعمل الماسك وهقلب الماسك بتاعي بكنترول اي كده كأني ما عملتش اي حاجة ومفيش عندي اي حاجة مختلفة. اهو اللاير الاصلي بتاعي هو اللي باين. اروح اجيب البرش وبرده باللون الابيض وابتدي ارسم على المناطق اللي فيها مشكلة. اهم حاجه ما اجيش على الخطوط الاساسيه بتاعتي او الخطوط اللي راسمه الوش، يعني ما اجيش على البق، ما اجيش على المناخير. وحتى لو جيت ببتدي اهو اجيب اقلب الماسك بتاعي او اقلب الالوان بتاعتي الاسود وابتدي امسح عشان ما ابقاش جيت على الخطوط الاساسيه اللي عامله الوش بتاعي. واكيد برضه اقدر اعمل على الجسم اهو. طبعا فرق رهيب ما بين كده وما بين كده. الدرجه حاسسها انها اوفر، ممكن توطي شويه تعلي شويه. غير ان انت ممكن اصلا تخش في اللاير بتاعك وتبتدي تزود تقلل. طبعا بيبان الفرق وقتي وانت شغال، ودي بتبقى النتيجة. ارجو ان انتوا تكونوا استفدتوا من الطريقة دي. اللي حابب اعمل له صور بمشاكل تانية، انا جبت لك افضل صورة ان صورة ما يبقاش فيها مشاكل كتير، وجبت لك صورة صعبة جدا وفيها مشاكل كتير. دي افضل طريقة بتنعم بيها الوش. طبعا بقى التنظيف والكلام ده ممكن نتكلم فيه في فيديو لوحده. احنا ده كنا بنتكلم على تنعيم الوش. يا رب تبقى الطريقة سهلة تساعدكم في الشغل بتاعكم. الموضوع ده مش بيقف على طريقة واحدة، في أكتر من طريقة، وفي بعد كده شغل تاني طبعا انت لسه بتشتغل عليها، بتعمل لها بقى تجسيم وبتشتغل عليها دوج اند بيرن وبتعمل قصص كتير، الظل والنور بتاعك. طبعا الصورة مبتقفش على كده، بس احنا بنتكلم على الطريقة بس بتاعة تنعيم البشرة. يا رب تكونوا استفدتوا. اشوفكم في فيديوهات تانية بإذن الله. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب عشان يوصلك باقي الفيديوهات، وبنحاول نخلي الشرح بسيط وسهل ويوصل بسرعة. شكرا ليكم، يا رب ما كنتش طولت عليكم، وكل سنة وانتم طيبين.